الدرس ديال اليوم الهدف ديالو هو أننا نتعرفوا على اللوجيسيال ديال لا بروغراماسيون سيماتيك ماناجر اللي كيتستعمل في لا بروغراماسيون ديال واحد النوع ديال لي زوطومات ديال واحد الشركة اللي سميتها سيمنز. دونك هاد اللوجيسيال هذا تيتستعمل بزاف في الاندستري حاليا، يعني في المغرب تلقاو بزاف ديال الشركات اللي كيستعملوا هاد اللوجيسيال هذا. غير هو بالنسبة ليكم نتوما يعني في الامتحان الأخر ديال الباك ما كنظنش واش غادي يسولوكم على هاد اللوجيسيال هذا، لأنه ما هو ماشي ما كاينش في البروغرام، ولكن اللي مطالبين به نتوما هو أنكم تعرفوا كيما قلت لكم هاديك المرة. راك شفتوا يعني أمثلة ديال الامتحانات كيكون كاين charge، يعني un problème اللي فيه تيجمعوا لكم فيه كاع يعني لي موديول اللي قريتو فيه لي ماشين اسynchron لي موتور à courant continu كلشي، وكيسولوكم على بالنسبة للautomatisme كيسولوكم على أنكم كيفاش تيطلبوا منكم أنكم تصاوبوا واحد الgraph set اللي كيوصف يعني طريقة الاشتغال ديال داك الميكانيزم ولا ديك لا ماشين اللي عندكم في الكاي تشارج، وكيطلبوا منكم أنكم ترجموه للونغاج لادير اللي هو اللونغاج ديال لا بروغراماسيون. ولكن كما قلت لكم كنستعملوا واحد اللادير اللي هو ما تينتميش لواحد اللوجيسيال معين اللي هو يعني تقريبا عام. دابا غادي نشوفوا هاد اللوجيسيال هذا، غادي تلاحظوا ان اللادير اللي غنستعملو هنايا كيشبه بزاف اللادير اللي شفنا في القسم، يعني داك اللي قلت لكم تجاوبوا به في الامتحان. وكاينين اختلافات بسيطة اللي كتخص هاد اللوجيسيال هذا. المهم حنا غادي نشوفوا المراحل ديال الاشتغال في هاد اللوجيسيال من الأول حتى الآخر. وغادي باش نخدمو غادي نشوفوا واحد المثال اللي هو بسيط، ونبداو نديرو هاد الكراسيت هذا اللي كتشوفوا اللي هو بسيط، فيه غير 3 د المراحل، جوج ديال لي زاكسيون، وعندي واحد 4 ديال لي كابتور يعني A0 A1 و B0 و B1. دونك جراف سيت بسيط بزاف. دونك غادي نحاولوا نبروغراميو هاد الجراف سيت هذا، وملي غادي يعني تفهموا كيفاش اننا تنخدموا في هاد اللوجيسيال يعني عن طريق هاد المثال هذا، غادي يولي بامكانكم تصايبوا كاع دوك الامثله اللي كنا شفنا في التمارين اللي فاتت. وغادي يبقى لينا من بعد نشوفوا كيفاش اننا نديروا بعض الحالات الخاصه اللي بحال يعني انك تبروغرامي مثلا الوقت، يعني واحد لا طومبوريزاسيون، او انك تبروغرامي واحد الكونتور واحد الكومباراتور ايتترا. دونك هادوك هما اللي غادي يبقاو غادي نشوفوهم حتى هما من بعد. المهم دابا غنبداو بهاد ليكزومبل هذا بسيط باش ما نعقدوش الامور، باش تشوفوا لان الهدف ماشي هو دابا نصيبوا الجراف سيت. هذا الجراف سيت هو عندكم، الهدف هو تعلموا كيفاش تتعاملوا مع هاد اللوجيسيال. بالنسبه لهاد اللوجيسيال ملي غادي تجيبوه، دونك غادي نتواصل معاكم في تيمز، مايكروسوفت تيمز، ونقول لكم كيفاش الطريقة انكم تحصلوا على اللوجيسيال وكيفاش تانستاليوه الى اخره. دونك هذاك الشيء غادي نهضروا عليه سور تيمز. و كاينين الناس اللي غيسولوك واش ممكن انستالي اللوجيسيال في التليفون ولا في الطابلت. لا، ما يمكنش. دونك هذا اللوجيسيال هذا يلاه كاين كيخدم في الويندوز فقط، اي ويندوز. دونك ممكن تانستاليوه في اي ويندوز 7 ولا 8 ولا 10 راه خدام فيها. ولكن في لي سيستيم موبيل، تليفون ولا طابلت ولا هذا لا. دونك الناس اللي عندهم بيسي ولا اللي عندهم امكانيه انهم يخدموا في البيسي هما الوحيدين اللي يقدروا يستعملوا هذا اللوجيسيال هذا. اذا من بعد ما تانستاليوه، كما قلت لكم اللي عنده شي مشكل في الانستالاسيون، انا اصلا غادي نتواصل معكم ان شاء الله في تيمز. دونك اللي تكونيكتا في تيمز غادي نوريه كيفاش انكم تيليشارجيو. يعني بالنسبه اللي ما عرفش يتيليشارجي ويحصل على اللوجيسيال، تواصل معايا سور تيمز وغادي نقول لكم كيفاش انكم تحصلوا عليه وتانستاليوه ايتترا. هو تياخد الوقت في الانستالاسيون. بعض المرات واخا كتانستاليه ما كيبغيش يخدم، كاينين شي بعض المشاكل، ولكن كنتمنى ما تطيحوش فيهم. واصلا حتى الا طحتوا فيهم راه الحل ديالهم ساهل، ماشي شي حاجه اللي معقده. دونك من بعد ما كتانستاليو اللوجيسيال،
كتلقاو ليكون ديالو في البيرو، هي هادي سيماتيك ماناجر هو هذا. دونك قبل ما نلونسيه كندير واحد العملية باش الخدمة ديالي تكون يعني منظمة. أول كندير واحد الدوسي في شي بلاصة اللي أنا عارفها، مثلًا نديرو في البيرو مثلًا، كنسميه شي سمية، مثلًا نسميو إكزرسيس واحد، يعني إكزرسيس. دونك هنايا هاد الدوسي هذا هو اللي غادي نلقى فيه لي فيشي ديال اللي خاصين يعني بالتمرين اللي أنا كنخدم عليه أولا البروجي اللي أنا خدام فيه. باش حتى إلا مثلًا كنت باغي مثلًا أنا تنبروغرامي مثلًا في هاد البيسي هذا وبغيت نمشي نتيستي مثلًا في شي بيسي خور اللي هو كونيكتي مع لوطومات، كنهز غير هاد الدوسي هذا وكنديه أي بيسي اللي مانستالي فيه نفس هذاك اللوجيسيال غادي يخدم فيه. هذاك الشي اللي درت نقدر نهزو معايا. ولكن إلا كانت الخدمة ديالي ما منظماش، ما عارفش حتى فين ما مانستالي إلى آخره، تما كنلقى مشكل. دونك هادي غير من أجل أن الخدمة ديالك تكون منظمة وتقدر تنقلها لأي حاسوب بغيتي. تتخلق واحد الدوسي عقل على السمية ديالو وعقل فين درتيه. مثلا أنا سميتو إكزرسيس أن، درتو في البيرو، كنمشي كنلونسي لابليكاسيون. دونك فوالا بلاتي. دونك هذا هو البروبليم اللي قلت لكم، ما بغاش يديماري، كان بروبليم سيتيرا. دونك هذا من بين المشاكل اللي كيوقعوا. مزيان نيت راني تشوفوه. دونك باش يخدم ليا انا مثلا كنلونسيه بهاد الطريقه هادي، كنكليكي بالبوطون دروا وكنلونسيه كوم ادمينستراتور كيخدم. دونك الا وقع لكم هذا المشكل، كاين اللي غيتلونسا ليه ديريكتومون، كاين اللي غيوقع ليه بحال هكا. دونك هذا هو الحل ديال هاد المشكله هادي. دونك كيعطيني هاد لا فونيتر هادي. دونك انايا نقدر نبدا من هنا، كريي من هنا، ولكن نوريكم طريقه اخرى. دونك كنمشي شي انا راه حل ليا لي بروجي القدام اللي كنت خدام عليهم ونسدهم. دونك هكا غادي يبدا لكم بحال هاد الشكل. كتمشي الفيشي وكدير نوفو، وهنايا كنسميه مثلا نسميه اكزرسيس مثلا، اي سميه بغيتي ماشي مهم، اكزرسيس ان مثلا، ونسميو مثلا غرافسيت ان. وهنايا فهاد باركورير كتقول ليه فينا بلاصه بغيتي تسجل هاد البروجي ديالك. انا فين قلنا بغينا نسجلوه في الدوسي اللي درنا في البيرو. دونك فوالا باركورير، وغنمشي نقلب على داك الدوسي في البيرو ديالي. ها هو. دونك هو هاد البيرو هو هذا، غادي نمشي نقلب عليه. ها هو سميتو اكزرسيس، فوالا اكزرسيس ان. اوكي. دونك ها هو دابا كيعطينا هاد لا فونيتر هادي. من بعد اشنو كندير المرحله اللي من بعد هادشي، كنقول ليه اين اوتومات غادي نخدم به، لان هاد اللوجيسيال سيماتيك ماناجر كيقدر يخدم بزاف ديال لي زوطومات اللي كتنتجو من هاد الشركه ديال سيمنز. انت كتحدد ليه لا ريفيرونس ديال داك لوطومات اللي غتخدم به. دونك كتمشي لانسيرسيون هنايا وكتختار اون ستاسيون. دونك هما نتوما كتشوفوا هنايا عندك 7 ديال لي ستاسيون. مثلا حنا غنخدمو ستاسيون سيماتيك 300. دونك دابا قلت ليه انا لوطومات اللي غنخدم به هو هاد سيماتيك 300. دونك من بعد هنايا كيخصني نحدد هاد لوطومات هذا. غندخل وغادي بحال قلتي غادي ندير لا كونفيغوراسيون ماتيريال. فوالا. دونك هاد المرحله هادي هي لا كونفيغوراسيون ماتيريال. كتقول لي لوطومات ديالي شكون هما، شحال ديال لي زونطري فيه، زعما انالوجيك ولا دي زونطري توتوريان ايتترا. دونك كنكليك عليها بالبوطون دروا، كندير اوفرير ان اوبجي. فوالا كيعطيني هاد لا فونيتر. ها هي. وهنايا دابا كنبقى بحال قلتي كنبني هذاك لوطومات ديالي. لوطومات قلنا اختارينا سيماتيك 300، انا كنمشي لسيماتيك 300. يعني كاع داك البياس اللي تيكون سيماتيك 300 هو هذا هو هنايا. الانواع ديالو لي موديول انالوجيك، لي موديول لوجيك، لي بروسيسور ايتترا. دونك اول حاجه كندير واحد الراك. هذا الراك هذا هو بحال قلتي واحد. دونك
حتى فيزيكمون راه إلا كان عندكم لوطومات بصح راه كيركب فوق واحد بحال السكة كيتركب عليها هداك لوطومات، حتى في اللوجيسيال دايرينها. دونك هي باش كنبدا في الأول بروفيلي سيبور هو هادي، كندوبل كليك عليها هي. من بعد كنمشي كنختار اون اليمونطاسيون، اليمونطاسيون اللي غادي تاليمونطي بالكورون هاد لوطومات ديالي. دونك غادي نلقاوها هنايا في بي اس. دونك باور سبلاي يعني اليمونطاسيون اللي كتعطي الاليمونطاسيون، اختاروا اللي بغيتو فيهم. لو انكم مثلا عندكم لوطومات بصح كاين، غادي تختار هذيك اللي انت خدام بها، واش مولات 10 امبير ولا مولات 2 امبير ولا 5 امبير. بما اننا حنا غادي نخدمو غير سيمولاسيون، يعني غير فيرتويال، هذاك الشيء ماشي بصح، ما عنديش واحد لوطومات حقيقي اللي غنجرب فيه. اختاروا اللي بغيتو، اختار مثلا هادي، ها هي كتلقاوها ركبات هنايا في البروفيلي سيبور ديالي. من بعد كنختار بحال قلتي البروسيسور ولا لونيتي سونطرال اللي عندي هنايا. دونك هو هاد السي بي يو هذا، اختار واحد فيهم. حنايا مثلا نخدمو بهاد 314 سي 2 بي ان دي بي باغ اكزومبل. فوالا، دوبل كليك، اوكي. ها هو دابا هنايا تانسير عندي فيه. هنا كتشوفوا هاد دي اي هادي ا اي اتسيتيرا. دونك هاد دي اي هما ديجيتال انبوت و دي او ديجيتال اوتبوت. دونك هادو هما دي زونطري توتوريان. شناهي توتوريان؟ ولا كي يقدر يسميهم دي زونطري لوجيك. دونك توتوريان يعني كيقبلوا يا زيرو يا واحد، يا شاعل يا طافي، هما اللي غنخدمو بهم اغلبيه، ولا نقولوا كاع كلشي. هداكشي اللي غادي نشوفو في هاد العام هذا راه غادي نخدمو غير لي زونطري و لي سورتي اللي هما توتوريان او اللي هما لوجيك، يا صفر يا واحد، يا طافي يا شاعل. عندي هنايا 24 اونطري لو توتوريان، و لي سورتي عندي 16. وبالنسبه للانالوجيك عندي 5 في لي زونطري و جوج ديال لي سورتي. دونك انالوجيك يعني اللي كتقبل واحد النيفو معين ديال التيار اولا ديال التوتر، ماشي يا صفر يا طافي يا شاعل، يعني ممكن تتحرك في واحد المجال معين. دونك انايا شنو غادي ندير؟ بما اننا قلنا غادي نخدمو لي زونطري اللي هما لوجيك و لي سورتي لوجيك، اللوجيسيال كيبدا بواحد الارقام اللي هما شويه، كيبدا ب 136 باغ ديفو. لونطري رقم 136 هي الاولى عنده. انا نقدر تلفني هاد القضيه هادي فاش نكون كنسمي، يعني فاش نكون كندير لي زادغيس ديال لي زونطري و لي سورتي عندي. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نسميهم بشي طريقه اللي نعقل عليها. هاد المرحله هادي ماشي اوبليغاتوار، نقدر دابا نونجستري ونمشي نكمل. اللي بغى، هادي مرحله اختياريه، اللي بغى يخدم يعني بواحد لادغيساج اللي هو بيرسوناليزي اللي بغينا نقولوا. بغيت نبقى نبدا بزيرو، ما بغيتش نبقى نبدا بهاديك لا فالور باغ ديفو اللي عاطينهم. دونك كنمشي لي زونطري هما هادو و لي سورتي لوجيك، وكان ندوبل كليكي عليهم. فوالا، كنمشي لي زادغيس. دونك كتلقاو لي زونطري بادين ب 136. انا ما بغيتش نبدا ب 136، بغيت نبدا بزيرو. دونك هنايا كديكوشيو هاد لا فالور باغ ديفو، وكنقول ليه لي زونطري ديالي بغيتهم يبداو بزيرو، ولي سورتي حتى هما يبداو بزيرو. فوالا، كندير اوكي. دونك هما هنا دابا كبرت الصفحه، راه كانوا هنا لتحت. دونك هما لي زونطري اللي كدوبل كليكيت عليهم هما هادو. تقدروا تدخلوا ليهم حتى من هنا الا بغيتو. راه بدينا ولاو بادين من زيرو. دونك هنايا عندي دي موديول لي. دونك هنايا بالنسبه لهاد اللوجيسيال هذا سميتو دونك سيماتيك ماناجر، و اللونغاج اللي كنخدمو به ديال ستيب سيت. دونك هذيك السميه ستيب سيت، ستيب 7، ما جاتش عشوائيه، ولكن عندها واحد المعنى. لي موديول اللي كنخدم بهم ما تيفوتوش الرقم 7، يعني كيبداو من صفر حتى ل7. كل موديول يعني كتلقاو هي مجموعه ديال لي زونطري. مثلا موديول ديال لي زونطري رقم 0 مثلا، انا قلنا بغينا نبداو بزيرو. الموديول رقم 0
شحال غتلقى فيه من اونطري؟ غتلقى فيه 8 ديال لي زونطري من 0 حتى 7. يعني اخر اونطري غتلقاه هي رقم 7، ما كايناش رقم 8 ولا رقم 9، ما كايناش. الا مثلا احتاجيتي مثلا افترضوا عندنا شي كايد شارج فيه مثلا 15 ولا 16 اونطري مثلا، محتاج ليهم كاملين، شحال غادي نحتاج من الموديول؟ دونك الا مثلا افترضنا خلينا ناخذ 15، دونك الموديول الاول غادي يوفر ليا 8 ديال لي زونطري من 0 حتى 7. ملي غيتسالاو غادي نحتاج نخدم بالموديول الثاني. هنايا في هذا المثال اللي عندنا هنايا يعني نكمل من 7 وصلت ل 8 الاولين من 0 حتى 7 هي 8، وكنبدا في الموديول الثاني مثلا الموديول رقم 1 حتى هو فيه من 0 حتى 7 هي 8 اخرين هي 16، دونك ناخذ منهم انا 15. في هذا المثال هذا عندي انا غير بالنسبه لي زونطري عندنا قلنا 4 د لي كابتور، غادي نحتاج غير 4 يعني موديول واحد كافيني. فوالا ملي كندير هادشي هذا دونك كديرو اونغيستري، ومن الاحسن نديرو في الاول اونغيستري كومبيلي اللي هي هادي. دونك فوالا دابا راه سجل هاد لا كونفيغوراسيون ماتيريال اللي اختاريتو، دابا ولا عارف شنو هو الماتيريال اللي عنده اللي غادي يخدم به. دونك انا نقدر نسد دابا هاد لاباج ونرجع نكمل لي زيتاب الاخرين. دونك من بعد ما تندير هادشي هذا، المرحله اللي جايه من بعد هو انني نقول لهاد لوطومات هذا، يعني زعما بغيت نقول في البروغرام ديالي اشكون هما هادوك لي زونطري ولي سورتي اللي غيتعامل معاهم، يعني لي زادريس. لان كنا هضرنا على هادشي فاش صحينا الامتحان ديال العام اللي فات. كتلقى مثلا لي زونطري ديالك مكابلين بواحد الطريقه مع لي زونطري ديال لوطومات، ولي سورتي اللي كيديروا لي زاكسيون تما مكابلين بواحد الطريقه. كل حاجه عندها اون ادريس ديالها. لوطومات ما كيعرفش هادوك السميات اللي انت عندك في الكايد شارج، مثلا بحال دابا هنا عندنا A0 A1 B0 B1، ما تعرفش هو هذاك الشيء. اللي كيعرف هو فين لادريس اللي مكابلي فيها انت A0. كيخصك تقولها لي بحال كدير واحد الترجمه. هذيك الترجمه كنديروها في واحد الطابلو، وحتى انا من بعد فاش كنبدا ندير البروغرام كيبدا يعطيني السميات اللي كنعرف انا، ولكن واخا نكتب ليه مثلا A1 غادي يعرفها هو، لانك ديجا قلتي ليه في الطابلو اللي غنشوفو دابا، ديجا قلتي ليه في اين بلاصه درتي ليها الكابلاج. دونك كنمشي هنايا فوالا في البروغرام كتلقاو هاد منيمونيك. دونك منيمونيك هي لا طابل اللي كدير فيها لي زادريس، ندوبل كليك عليها وغنبقى ندخل لي زادريس ديالي. دونك نبداو بلي زونطري مثلا. دونك هنا راه كندير كلشي في طابلو واحد، لي زونطري ولي سورتي، وبداو باش ما بغيتو. بداو بلي زونطري ديالنا مثلا عندي A0 فوالا. دونك هادي اون اونطري نعطيها اون ادريس. بالنسبه لي زونطري كنرمزو ليهم ب او ولي سورتي ب ا. لي زادريس ديال لي زونطري الا كنتم انستالين لوجيسيال بالفرنسي راهم كيكونوا لي زونطري ب او ولي سورتي ب ا. الا كنتم انستالي اللوجيسيال بالونجلي كيتغيروا لي زادريس. دونك لي زونطري كيوليو ب اي ولي سورتي كيوليو بادين بكو. دونك الا انستاليتو بالفرنسي اختاريتو لا لونغ فرونسي غادي لي زادريس هنا ديال لي زونطري غادي يبداو ب او. مثلا نبداو باللونطري الاولى دونك A0 نعطيها لادريس E0 يعني الموديول رقم 0.0 par exemple. فوالا لادريس A1 مثلا. دابا من بعد يبقى يعطي لي زادريس بوحدو، نعطيها E0.1. الا بغيت نبدلها ما عجبتنيش نبدلها. دونك هاد لو تيب هنا بوليان يعني اما 0 اما 1 لوجيك. عندي عاوتاني B1 B0 ها هي نعطيوها لادريس E0.2، وعندي B1 نعطيها E0.3. دونك انا دخلت كاع لي زونطري. نشوفو لي سورتي. لاكسيون الاولى اللي عندنا هي W واحد. دونك هنا هادي سورتي ما نعطيهاش او. دونك انا غادي نبدل نعطيها A0 باغ اكزومبل بوان 0. وبالنسبه للاكسيون الثانيه W2 نعطيها A0.1. فوالا دونك صافي دابا دخلتي كلشي. ندير سوفغاردي. المرحله اللي من بعد هادشي هي انني نبدا ندير البروغرام ديالي، نبدا نريديجي في البروغرام، نبدا نبروغرامي.
دونك كنمشي للبلوك، كندخل لهاد البلوك هذا او بي ان، دوبل كليكي عليه كيعطيني هنايا هاد لا فونيتر. حنا بغينا نديرو البروغرام باللونغاج لادير، دونك كنختار انا اللونغاج لادير، هو اللونغاج ا كونتاكت، هو هذا اللي هنايا. دونك هو عندك هنايا 3 تيب دو لونغاج ليست اكسيتيرا. دونك غادي نختار انا اللونغاج ا كونتاكت وغندير اوكي. دونك هو فتح ليا لا فونيتر اللي كندير فيها البروغرام ديالي. دونك هنايا اول حاجه غنبدا فيها في البروغرام هي لينيسياليزاسيون، راه كنا هضرنا على هذيك النهار. دونك لينيسياليزاسيون شنو الدور ديالها؟ هو انك كتقول لوطومات او الجراف سيت، يعني الاوتومات اللي هو اللي كيبقى يخدم بهذاك الجراف سيت ديالك اول مره فاش غادي تشعل باين ايطاب بغيتيه يبدا. كنا قلنا لي كونديسيون داكتيفاسيون ديال اون ايطاب، هو خاصك تكون وصلتي ليطاب اللي قبل منها و لي كونديسيون اللي قبل منها فغي، ولكن اول مره ما عنديش ليطاب اللي قبل، ما كايناش. خصني ضروري نبدا بشي وحده. نبداو حنا بهذوك لي زيتاب اللي فيهم المربع مدوبل، لي زيتاب انيسيال، ولكن هو هنا ما تعرفهمش، خصك توريهم ليه. دونك هنايا السطر اللي كنبداو به دائما، هذا السطر يبقى يتعاود، هو ديال الانيسياليزاسيون، هو هذا اللي غتشوفو دابا. دونك كنمشي كنختار هادي، هاد لو كونتاكت هذا فيرمي. راه كنت هضرت لكم على هاد العمليه هادي، تنعطيها اون ادريس اللي ما غاديش نستعمل. دونك هنايا الجراف سيت عندي فيه غير ثلاثه لي زيتاب، انا ناخذ شي ايطاب 100 ما نوصل ليهاش بوان زيرو. دونك هذا عاوتاني واحد المشكل اللي تقدروا تطيحوا فيه، انه فاش كدير اونطري كيبقى ينقص لك لا فونيت اخرى. الا بغيتو هذا المشكل يتحيد كتمشيو للافيشاج هنايا، كتحيدو هادو، هما راه كانوا انا عاد حيدتهم. وكد كان بحال هكا. دونك كان عندي انفورماسيون منيمونيك، سيليكسيون منيمونيك، دونك كنحيدهم تنخليهمش، هادو هما اللي تيديروا هاد المشكل. بطبيعة الحال ماشي كاع الناس غادي يخرج ليهم، على حسب الويندوز اللي عندك يقدر هاد البروبليم هذا يوقع. المهم انا كيوقع لي هاد لي كومونتير ما عندي ما ندير بهم، نحيدهم. هما هاداك لابارتي اللي كانت بالكري نحيدها. دونك غادي نكمل دابا الخدمه ديالي. دونك قلنا كندير انايا هاد 100.0، وعاوتاني كنحتاج ديك اللي فيها بين قوسين بي. ملي غادي نجبدها من هنا، اوبيراسيون سور لي بيت، ها هي. فوالا دوبل كليك، اتونسيون غادي نختار بعدا فين غادي نديرها هنا، ودوبل كليك وكنسميها. دونك هنايا ام 100 نقطة واحد. من بعد كنقول ليه هنايا شكون هي ليطاب اللي بغيتي تاكتيفي. مثلا قلنا دونك انا كنختار كندير دوبل كليك، غادي ناكتيفي ليطاب زيرو، نسميوها ام زيرو. قلنا في القسم كنسميو ام زيرو صافيني. في اللونغاج اللي هو عام دابا انا كيخصني نزيد واحد دوزيام كاركتير ام زيرو بوان زيرو. فوالا. دونك هذه هي ليطاب اللي غيبدا بها الجراف سيت، ليطاب زيرو. انا دابا سميتها ام زيرو بوان زيرو. دونك هاد لا لين هادي غادي تبقاو تعاودوها دائما في هاد اللوجيسيال هذا، لان هادي هي لينيسياليزاسيون. اول مره فاش غنلونسي الخدمه ديالي كيخص تكون عنده هاد لا لين هادي، الا ما غاديش يعرف باش يبدا. دابا غادي ندوز ليطاب اللي موراها اللي هي ليفولوسيون ديال الجراف سيت. دونك دابا من بعد ما درت هاد السطر هذا غادي نجي وغادي ندير نوفو ريزو بهادي اللي هنا، وغيعطيني ندير اون اوتر لين. اش غندير في هاد لا لين هادي؟ منين نوصلو ليطاب زيرو ام زيرو بوان زيرو بحال هاد الشكل ياك، ويتحقق هداك الشرط اللي بعد من الزيرو. دونك ملي كتوصل ليطاب زيرو وتيتحققوا هادوك الشروط اللي كاينين من بعد الزيرو. شنو عندنا من بعد الزيرو؟ عندنا ا زيرو بي زيرو. غنديرهم هنايا، ها هي ا زيرو. شنو هي لادغيس اللي عطينا ل ا زيرو؟ هي او زيرو بوان زيرو. دونك هي لادغيس اللي درنا في لا طابل دو منيمونيك، خصنا نعقلو عليهم. ها هو راه عطاني ا زيرو. فوالا. يقدر ربما كنظن الا كتبت ا زيرو نيشان راه غادي يعرفها. دونك قلنا عندنا ا زيرو، عندنا بي زيرو. دونك كنكتب بي زيرو
فوالا راه عرفها لان ديجا ديكلاريتها في لا طابل دو منيمونيك. نستعمل السميات اللي درت في لا طابل دو منيمونيك راه غيعرفهم. دونك ملي نوصلو لا طابل ام زيرو المرحله زيرو ويتحقق الشرط اللي هو ا زيرو اي درتهم اون سيري بي زيرو اشنو غادي يوقع؟ كان اكتيفي. دونك هنايا هذا هو الاختلاف اللي كاين مع داك اللونغاج اللي شفنا في التمارين الاخرى اللي هو عام. هنايا كيجي شويه بواحد الشكل مختلف. وكان اكتيفي شكون اللي غتشعل دابا ملي غادي نوصلوا للزيرو ويتحققوا هاد الشروط؟ شكون هي ليطاب اللي غتاكتيفا؟ هي ليطاب واحد، سميها شي سميه مثلا ام واحد بوان زيرو باغ اكزومبل. غنأكتيفي ليطاب واحد وفي نفس الوقت شنو غادي ندير؟ دونك هنا غادي نحتاج ندير اون باراليل بهادي وغادي نديزاكتيفي نطفي. شكون اللي غطفى؟ ليطاب زيرو. هنايا ما كيجيوش كل ايطاب بوحدها بحال كيما شفنا ولكن كيجيو بهذا الشكل بحال اللي كتمشي بالترتيب. ملي كنوصلوا ليطاب زيرو وكنحققوا هاد جوج الشروط اللي بعد منها اشنو كيطرا؟ ليطاب زيرو كتطفى وكندوز ليطاب اللي بعد منها اللي هي ليطاب واحد. وغنبقى غادي بهاد النسق هذا. دونك من نوفو ريزو ندير سطر واحد اخر. دابا فين وصلنا؟ ليطاب واحد. اش غنقول ليه؟ نقول ليه ملي توصل ليطاب واحد شنو سميناه ام واحد بوان زيرو والشرط اللي بعدها شكون هو؟ هو ا واحد. ها هو ا واحد. اشنو دير؟ ما عرفهاش. هنايا ملي دار لي بالحمر يعني كاين شي بروبليم واش ما عرفهاش. نوض غير غادي نشوفو علاش ما عرفهاش. هنايا ما عرفاش غادي نرجع لطابل النيمونيك نشوف ياك ما كنت كتبتها بشي طريقه مختلفه ياك ما درنا شي خطا. دونك هنا بالنسبه لطابل النيمونيك هي هنا هي. نرجع وغادي نشوف ا واحد. فوالا كاينه ا واحد. علاش ما عرفهاش؟ غادي نرجع نشوف كما درت شي اسباس في الاول. المهم نعطيها لادغيس ديالها او زيرو بوان واحد. ها هي بقينا نكون درت شي اسباس ولا شي غلط تمايا. المهم ما عليناش. ها هي ا واحد. دونك ام ان ملي كتحقق نجي نوصلو ليطاب الاولى والشرط اللي بعدها فيريفي. اش غندير؟ غادي نشعل ليطاب اللي بعدها سات ديال ليطاب اللي بعد واحد. اللي بعد واحد كاينه جوج ام جوج نقطة زيرو. واش غيطرى لواحد غطفى. دونك كندير اون باراليل في نفس الوقت ريسيت ديال ليطاب واحد ام واحد بوان زيرو. فوالا ندوزو اللي من بعد منا. دابا وصلنا فين؟ وصلنا سات ديال جوج نوفو ريزو. دونك نجي هنا باش يعطي ليا بعد منو نوفو ريزو. دونك هنايا وصلنا ليطاب جوج اللي هي ام جوج بوان زيرو. ملي توصل ليطاب جوج ويتحقق الشرط اللي بعد منها اللي هو بي واحد. شوف دابا واش يعرفها ولا خصني نكتب لادغيس بي واحد. فوالا هو عرفها. اشنو غادي يوقع؟ ليطاب اللي بعدها شنو بعد الجوج؟ بعد الجوج كاينه زيرو. دونك سات ديال ليطاب زيرو وريسيت كنطفي ليطاب جوج. ريسيت هي ار ام جوج بوان زيرو. دونك دابا هنا ساليت المرحله ديال ليفولوسيون ديال الجراف سيت. دابا المرحله اللي من بعد دونك الجراف سيت قلنا سالينا ليفولوسيون ديالو كاع لي زيتاب درتهم. ملي كنوصل لزيرو اش غيوقع؟ ملي نوصل لواحد اش غيوقع؟ ملي نوصل لجوج اش غيوقع؟ درتهم كاملين. دونك تلاحظوا اختلاف مع داك اللونغاج الاخر اللي لادير اللي هو عام كيبقى يجمع تيخدم بالمقلوب يعني كيجمع كل ايطاب هنا والسيت وريسيت ديالها. هنا لا انا بحال كتمشي بالترتيب واحد النوع ديال الترتيب. لان هنايا راه اللوجيسيال يعني لوطومات فاش يجي يخدم راه بحال قلتي تيخدم كاع هاد السطوره في دقه. ماشي هي سواء بديتي بهادي ولا بهادي ولا ماشي هامش. غير كنقول الترتيب يعني ما تيجمعش هنايا ليطاب واحد السيت وريسيت ديال الواحد بوحدها مع السيت وريسيت ديال جوج بوحدها. لا كيشوف هنايا بحال قلتي شرط
وهنا جواب هداك الشرط، إلا وصلنا لهاد الشي هذا ها شنو غادي يوقع. إلا وصلنا لإيطاب 0 وتحققوا هادشي كندير كاع هداك الشي اللي معاه هنايا. مثلا وصلنا لإيطاب 0، الشروط اللي بعد الزيرو تحققوا غندير غنطفي الزيرو ريسيت ديال الزيرو وغنشعل الواحد اكسيتيرا. دونك دابا اللي بقى ليا هو لي زاكسيون. لي زاكسيون عندي جوج لي زاكسيون غادي نبروغراميهم. دونك كنجي هنا وكندير في نفس لاباج نوفو ريزو، غادي نشوف لي زاكسيون اللي عندي. شكون هما لي زاكسيون اللي عندي؟ دونك لاكسيون الاولى هي دبليو واحد، ها هي دبليو واحد. فين كاينه هاد لاكسيون؟ غنشوف لي زيتاب اللي كاينه فيهم. كاينه في ليطاب واحد فقط. كنجي هنا وغندير ليه بحال هكا. ملي توصل ليطاب واحد شعل لاكسيون دبليو واحد، فوالا. متنديرش هنا اس، كنديرها غير بين قوسين باش ملي تطفى ليطاب تطفى هاد لاكسيون. نوفو ريزو عاوتاني سطر واحد اخر ندير فيه نفس العمليه في لاكسيون اللي بعدها بين قوسين. دونك دوبل كليك. لاكسيون الاخرى اللي كاينه دبليو جوج. ملي توصل دبليو جوج ملي نوصلو فين كاينه في ليطاب جوج. دونك هنا غادي نجي ندير ام جوج بوان زيرو. ملي توصل ليطاب جوج شعل ليا هاد دبليو جوج. متنساوش دائما فاش تكونوا خدامين مره اونجستري اولا كونترول اس، يعني الا وقع شي مشكل تبلوكا ليك، تبلوكا البيسي ولا شي حاجه، ولا تقطع الضو ولا شي مشكل، ما تمشيش الخدمه ديالك، ما تمشيش. دائما غادي ياخذوها يعني كعاده فيما تزيد شي حاجه في البروغرام اونجستري اولا كونترول اس. دابا انا ساليت البروغرام ديالي، بروغراميت الجراف سيت كامل. اشنو دابا باقي لي نقدر ندير سيمولاسيون ديال هادشي بشي اوتومات تشوفو خدام، نشوف يعني لي زونطري و لي سورتي خدامين. دونك دابا غادي ندوزو للسيمولاسيون. كنمشي لهنايا لهاد لا فونيتر هادي وكنختار كنخلق واحد لوطومات فيرتوال، هي اكتيفي ديزاكتيفي لا سيمولاسيون. فوالا كيعطيني هنا واحد لوطومات فيرتوال. دونك هنايا راه من اخر مره بقى عاقل على دوك لي زونطري و داكشي اللي كنت داير. نحيدو نوريكم كيفاش نزيدوهم. دونك هذا هو لوطومات ديالي فيرتوال. كندير هاد البوطون هذا كنورك عليه باش يبقى ديما فيزيبل. واخا ندوز لاي فونيتر يبقى هنا عندي. انا درتو في الجنب هنا. ودابا غادي نزيد لي موديول اللي عندي الا بغيت. دونك شنو استعملنا موديول واحد ديال لي زونطري. دونك انا نشوف انسيري اونطري، فوالا ها هي. هنا بادين بالزيرو، او زيرو نقطة واحد، او زيرو نقطة جوج. غادي نعطيهم هنا زيرو، ها هما كاملين. ها او زيرو نقطة زيرو، ها او زيرو نقطة واحد، ها او زيرو نقطة جوج الى اخره. وشكون هي لونطري الاخرى اللي عندي؟ صافي. دونك هادو هما لي زونطري. نحتاج انا اصلا غير 4 من 0 حتى 3. ولي سورتي عاوتاني انسيري سورتي ها هي، فوالا تا هما لو موديول اللي بادي بزيرو. راه تشوفو في لاطابل منيمونيك لي زادريس اللي كنت عطيتهم كلشي بادي بزيرو. دونك الموديول رقم زيرو. كنت خدام بشي موديول اخرى كنجي هنا وكندخل الرقم ديالو. نسدد لا فونيتر هادي. دونك ها هما لي سورتي ديالي هما هادو، وها لي زونطري ديالي هما هادو. دونك دابا شنو كندير؟ كنشارجي هادشي هذا، تنشارجي هاد كاع هاد البروغرام اللي درت ولا ستاسيون داكشي كامل كنشارجيه في لوطومات فيرتوال. دونك كنمشي هنا لا ستاسيون هي هادي، ياك كنسيليكسيوني هكا وكنجي هنا وكندير شارجي. وي دونك الا كانت شي حاجه مسجله ديجا راه غيمسحها. وي صافي. دونك كاع داكشي اللي درت هزو وداه لهاد لوطومات فيرتوال. دونك كان عندي اوطومات بصح راه هاد العمليه كدار في الواقع انك البروغرام اللي درتي في البيسي كتصيفطو للوطومات. دونك غنجي دابا لهاد الصفحه هادي باش نشوف داكشي عندي كيفاش كيخدم. دونك انا نقدر فيها باش نعاود نشارجي هنا البروغرام او بي ان هو البلوك اللي فيه البروغرام. دونك دابا ملي غادي ندير هاد ليكون هادي فيزواليزاسيون دو بروغرام بحال شكل النظاظر. هادي غتبين ليا السطور هنا اللي خدامين هانتوما غادي تشوف. وهنايا غادي نجي وغادي نبدا غنشعل. فاش غندير ران غيتلونسا لو سيستيم.
دونك هانتوما كتشوفوا اون فوا درت ران، ها هي دابا شعلات ليا ليطاب زيرو، ها هي تتشوفوها هنايا شاعلة بالخضر. اشنو بغيت دابا باش ندوز ليطاب واحد، كيخصني نشعل زيرو و بي زيرو. دونك زيرو شكون هي او زيرو بوان زيرو، ها هي شفتوها، ها هي شعلتها، ها هي شعلات هنا عاوتاني بالخضر. و بي زيرو شكون هي هادي، هي او زيرو بوان جوج. اون فوا غنشعلها غتلوفو الكراف سيت انتقل لهنايا ليطاب واحد، و غتشعل عندي لاكسيون اللي كاينه اللي كاينه مبروغراميها تما. دونك انا غادي نشعلها، فوالا ها هي شعلات عندي ليطاب واحد، فوالا. وكتشوفوا هنايا هاد لاكسيون هادي زيرو شكون هي، دبليو واحد، ها هي حتى هي خدامه شاعله. شنو كاين من بعد؟ دونك هنايا من بعد نطفيضو باش ماشي الا عاود دار الكراف سيت ميدوزش اوتوماتيكمون. واحد باش ندوز ليطاب جوج، واحد شكون هي هادي. اون فوا غنديرها غيدوز ليطاب جوج وغيشعل لاكسيون. غتلاحظوا ان لاكسيون دبليو واحد غتطفى وغتشعل لاكسيون دبليو جوج. نشعل واحد، فوالا ها هي دازت هنا، وغتشوفو حتى في الكراف سيت راه داز ليطاب. دابا في ليطاب جوج ها هو. دابا باش نرجع ليطاب زيرو شنو كندير؟ كيخصني نشعل بي واحد، نطفي هادي، بي واحد هي هادي. دونك ها هو ضرب الدورة ديالو ورجع ليطاب زيرو، و لاكسيون اللي كنت مبروغرامي راه طفات. فاش كنسالي راه كندير ستوب، نحيد هاد النظاظر هادو، فوالا. دائما كندير اونغيستخي. نقدر نسد دابا لوطومات ديالي، واخا يقولي واش باغي تونجستري هاد لا كونفيغوراسيون د لوطومات فيرتوال، ماشي مشكل، ماني ما ندير بها. انا اللي كيهمني هو البروغرام. دونك انا استعملت لوطومات غير باش ندير لا فيزواليزاسيون، غير سيمولاسيون ديال داكشي. دونك هذا هو اللي كاين. دونك هادي هي هادو هما لي زيتاب ديال الاشتغال في اللوجيسيال ديال سيماتيك ماناجر ديال اللي كنبروغراميو به. دونك هادشي اللي كاين هنايا. حاولوا تخدموا الى استطعتوا انكم تيليشارجيو هذا اللوجيسيال هذا. حاولوا تخدموا فيه في الدار، انستاليو داكشي اللي لقى مشاكل ما عرفش يتيليشارجيه منين يجيبو، اولا ما عرفش انستاليه، يهضر معايا يكتب ميساج في تيمز، وغادي نوريكم تما المراحل كيفاش ديروا باش تحصلوا على اللوجيسيال الى اخره. دونك مثلا واحد الملاحظه اللي بغيت نزيدها في الاخر، هي مثلا ساليتي الخدمه اليوم وداكشي وبغيتي ترجع تكمل الخدمه شي نهار اخر، كيفاش غادي دير؟ دونك هذاك الدوسي اللي كنت داير فيه هو راه فيه هنايا، كتحلوه راه غتلقاو فيه يعني داك الفيشي اللي خدمتو فيه. مره اخرى غاديش نكليك عليه من هنا، ولكن مره اخرى باش نبغي نحلو غادي نلونسي. مثلا درت نص الخدمه اليوم وبغيت نكملها غد ليه، راه كتفتح اللوجيسيال ديالك وكدير اوفغيغ. دونك دابا فاش غنحلو راه غيحلو اوتوماتيكمون اخر حاجه. كنفترضوا مشيتي ورجعتي خدمتي حوايج اخرين بغيتي ترجع ليه، راه كتمشي كتحل اللوجيسيال. انا غادي نحلها قدامكم، واخا هو غادي يلونسي اخر حاجه كانت محلوله. انا نسدها بحال ما كاين والو، وكتمشي كدير اوفغيغ وكتقلب على داك البروغرام ديالك. دونك ها هو هنايا غاف سيت، الا ما كانش هنا راه كدير باركوريغ، وكتمشي لداك الدوسي اللي تم مسجل فيه. مثلا هنايا الدوسي اللي عندنا هو اكزرسيس 1 غاف سيت، فوالا. هو كتحل كتلقى كاع داكشي اللي كنتي داير، لا ستاسيون ديالك، كلشي، بروغرام، لي بلوك، طابل دو منيمونيك، كلشي كاين تما.